اجي هاد الجو ديالي فرد ديال الفرونسي من 8 ل 10. ويدير لك العزاق بالليل. تلاقيك بول فيه. اليوم حنايا في مومباي، عاصمة الهند. انا صاحبي ماك مخلوع، ماك ما مرتاحش. حنايا في غاديين للخدمة. تفعت تفعت انور تفعت. انا جول. واش خوتي، كلشي بخير، كلشي مزيان؟ اليوم نهار ديال الخدمة مع خي حميد، نجربوا ال GoPro فيه ونشوفوا ال plan كيفاش داير. صباح النور. مول التوك توك دابا تدوي بحال شي مول التوك توك بهاد ال GoPro وهادشي. go go go. طلع اللور انت زعما ولا هذا هو ال transport عندنا خوتي. ها حنا فين غاديين؟ للخدمة، العمل. واحد الجو اليوم يا سلام. احنا دابا جينا نفطروا على حساب السي خالد ال patron تاع اليوم. تلاقينا مع عمر تضرب البصاره. خالد حميد. good morning. دربا حميد، دربا حميد. بصاره. تعطلت اخويا. ضرب شي طغيمه. شي نص ساعة ولا انا اخويا، شي نص ساعة اخويا انا. نص ساعة ضربت الجبانات. نص ساعة اخويا، نص ساعة ديال الخاطر. عاد راه نص بصراحة، اللهم بارك. شي حميد بيجرب جاتو هادشي جا عجب، تيقول تكنولوجيا. قول حميد قول. السلام عليكم الاخوان. ها اش كاين عندهم؟ شد الكادر مزيان اصاحبي، شد الكادر مزيان اصاحبي، ماك مخلوع، ماك ما مرتاحش. هذه هي تاع صويره ديك الساعة كنا نمشيو. لا هذه زوينة. نمشيو نكوبي نمشي. درا حميد. هادشي كامل غيدوز حميد. هادشي راه غيدوز اصاحبي. الفطور هذا على حساب خالد النبو. ال patron ديال طلع فينا. يدير لك العزاق اصاحبي، ويدير لك العزاق بالليل. ماشي. هذا واحد مرتك. ماشي. واحد مازال لها شوية ديال التويل اصاحبي. حميد دايرين مع الناس مع 8، شاف الساعة هادي هي 8 و5 دقائق. حنا يلاه دابا نفطروا. صاحبي الناس يتسناو اصاحبي، يتسناو الناس. انت اللي تعطل، ها هو اللي تعطل، ما خاصوش يفطر الصراحة. عطلنا الدراري والله العظيم. حيد خلينا نفطروا حيد. راه شي كاس اخر، شي كاس. ابو شي كاس تاع اللحظة تدو بها مزيان، تنسكروا بها حتى حنا. راه بان خرج نشوف بلا ما نخلص. حق مشى. عمر هذا. الدراري سير اصاحبي دير هذاك الشيء. عمر زيدوا هاتاي، زيدوا كاس هاتاي، زيدوا فلوس تاع كاس. نزيدو حتى 6. قول هذا اتاي، قول هذا اتاي. هذا اتاي. هذا راه خالد كياكل البصاره. هذا حميد. مول توك توك. هذا عويمي. واش عمر ولا عويمي؟ عامر. عمر بالدقنديز. قال لي الصباح كنقول عمر وبالليل كنقول عوامر. وعامر وسط النار. اجي هاد الجو ديالاش الفرد ديال الفرونسي من 8 ل 10. يا ربي يا ربي. هذاك هو اكبر هم واكبر مشكل عندك في الحياة. تقول يا ربي يكونوا من كثرين ديك vrai faux. يموت الاستاذ. vrai faux اصاحبي، راه الفرد تبعك تبعك. يلا. يلا خالد يلا طلع طلع. طلع هذا بحكمه. المصور بيتي يرجع اللور. اجا عندكم ديك الشكاره فيها stabilisateur الكاميرا. شاشي بلا. عرفتي ديالاش؟ يا ديال الرالي. عندك ولا كيفاش كلشي ديال. انا حميد اليوم حنايا في مومباي عاصمة الهند مع الشلة، مع المجموعة هنايا. تحياتي لكم الدراري والله يسهل عليكم توصلوا لهذا المقام. اليوم غادي نجربوا اكل الشوارع في الهند. وين خداميو؟ ايش بعد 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 بعد. اجي الجنده. قلت لك بول فيه. اش كدير حميد؟ كتسقم معاه. لومبانات مع الصباح. راه زيد زيد، دفع دفع دفع. كلشي بوطا كاع. واحد المزمر. خاطني فقط الغدا. فهد فهد. انا عارف. صور ال patron تيتبع. حميد reporter با. السلام عليكم. نقول لهم النمرة ولا بلاش. لقينا واحد العشيرة يقضي معنا غير يعطينا ال référence. عطية عطية. الله يرحم الوالدين. فهد فهد انور فهد. انا غادي وري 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 مومباي وري. زعما راه كلشي هادشي بيقرا كلشي بيتوض. شكون بيغسل الماعن؟ حميد. الموتور. اخيرا هذه سميتها stabilisateur RS 3 ميني ولكن غالبا ما غاديش نستعملها حيت son A7 Mark 3 فيها stabilisateur داخل، فهمتي؟ وانا اليوم ما عنديش شي حاجة اللي نتحرك فيها بزاف، غير cinématique خفيف على الدراري لاعبين كره والناس يتوجوا وهذا مكان. داكشي علاش غادي نخدم ب stabilisateur. دقيقة 90 ما عاد تيقادو هادشي، ابي احسن شركة في العالم. راه هو قول لك هو دابا الفليش. راه كي كيهود. ها اي محتاج الفوق. انا ما تعطيش لا لا. اليوم غنشوفوا احسن دي جي في العالم، احسن دي جي في العالم ما هو. فين تحت هادشي ثاني؟ هذاك دابا نخدمو هنايا. لا هو هذا هو هذا هو هذا هو السي هو عمر. هذا هو السي هذا. عمر ما يعرفوش. اجي تسقط عليك ال charge. بلا صفرا عندك. كلشي غادي نضارب. شوف الفوق هو راه الجيلي كاين ولكن الصدارة. عمر بالسنطيحه ديالو. ال patron قال لنا يلاه نمشيو نحيدو stress، قال لك المشي تتحيد stress. Stress داو لينا دابا كاع stress. اقسم بالله احسن حارس في العالم هو. وهذا سي ياسين صاحب المال. سي ياسين قول شي كلمة. لا بس الحمد لله بخير. خير منك. مبروك عايشركم. العيد الكبير ما يلا نحيدو stress. كامل داكشي لعبوه هما tournoi بيناتهم. لعبوا في رمضان وقيلا. دابا اي ماتش بيتلعب راه finale، كل مستوى عنده finale ديالو. انت باش نعرف اش هذا خدام كيصور. هذا خالد بيحيد stress. هذه التشارع عاوتاني. قال لك بيحيد stress. حيد هادشي المونتاج. قال لك اسيدي بيت مشى باش يحيد stress. خدا على يد الخير. لا كابتن ماجد، كابتن ماجد هو. قبل بداية المباراة غادي نذكروا بالتشكيلة الأساسية اللي يدخل فيها فريق الوفاء. عندنا في حراسة المرمى إيكر كاسياس، عندنا في اليمين توماس بولونتي، كرة عرضية، قول هذيك كرة يا تمريرة. لا لا أوبا با با حضري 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 أوبا. صافي هذيك تدخلها من بعد بدات تقول هذيك أوه الهدف. عمر قول كثر في الموسيقى ونقص من الهضرة. احنا في station مقاطعون. اعزائي المشاهدين في قناة انوار فيتي، اليوم غنبارطاجيو معكم اللحظات ديالنا كيفاش كدوز الخدمة ديالنا مع السي انوار. السي انوار هو احسن على ذكر على سبيل المثال. انت شوف هو مشى خدم، راه مشى خدم اطر ديال الخدمة. ايش هادشي؟ شو انت شفتها دابا؟ طفا. اوه على لامر انا نخدم عليك. لامر انا تنخم عليك حميد. اني حميد. لا الريحة هذيك الريحة. دابا نعطيك بيها ديال. شوف على الديكور، بقاو مع السينما هذيك بقاو. cinématique ناضي. طب تخيلوا معايا حميد معلق، شوفوا التعليق تاع حميد. هذا معلق. نتمنى للجميع التوفيق، نتمنى للجميع الفائزين. هو هذا عطينا التليفون يصور story راسو، هو ما عدا بيعمر لنا التليفون دابا. خذي هذه هي الخدمة دابا. Oui. احسن معلق. الاء كتقطع كره بكل قوة. امام مرأة. المرمى. الحكم كيمر بإعادة تنفيذ ضربة مرمى من جديد. مباراة صراحة أقل ما يقال عنها مشوقة، شبعنا إثارة. لا بالبابا. أوه، وجدان تصبت. المعلق هذا يقول لك وجدان تاع الصباح. خدات السيطرة. جول! هدف ولا أروع يا رانيا، هدف ولا أروع يا رانيا، هدف التعادل. إذا خوتي سالينا الخدمة ديال النهار، معاش بدينا. المهم خرجنا من الدار مع 8، ماشي 8، 7:30، دابا 12:52 دقيقة. مزيان خدمة يا سلام فوق في كيك بحال هكا. نعاود لكم واحد story time. شحال هادي كنت مشيت خدمت في واحد القنت. فيديو الجاي ان شاء الله واحد story طلع على الفن وحق الله. و vrai الناس تيضربوا اكثر من 12 ساعة باش يصوروا 200 درهم في النهار وهما واقفين ولا عذاب وتماره وحق الرب. المهم هذا ما كاين. كان معكم انوار فيتي، تهلاو. هاد الفيديو هذا test الكاميرا GoPro هي باش نصور دابا، وهي باش غادي نصور من القدام. واللي تيسولني على اش من كاميرا عندي، راه عندي Sony A7 Mark 3، ها هي. ها هي Sony A7 Mark 3، وعندي ال M50 Mark 2 في كانون. ودابا ال GoPro هي باش نولي نصور les vidéos و les vlogs، وان شاء الله جاي شي حاجة واعرة من اللي قدام. خلي على بوشلود. كاين واحد الموسم في الشياضمه تيقولوا ليه موسم ديال الركراكه، غنطلعوا ان شاء الله ونفلوغوا فيه ونديروا فيديوهات ونكتشفوا التقاليد والعادات اللي تيكونوا تما. كان معكم انوار فيتي، تهلاو.